أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت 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 را موٹا کریں افلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت را موٹا کریں كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت أرض ضاد والراء दोनों मोटा करें وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر मत पूरा करें فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر مذكر और बारीक करें مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر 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 वो भी मोटा करें بمسيطر بمسيطر طير طير لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر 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 طير طير बारीक करे रहा بمسيطر بمسيطر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر
فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا إن علينا حسابهم إن علينا حسابهم शाबाश अब आप सुनाइए بسم الله الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت चलिए दोबारा पढ़िए أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت كيف رفعت كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت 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 فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر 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 لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر ق मोटा करें بمسيطر بمسيطر ق मोटा करें بمسيطر بمسيطر طير بم- بمسيطر طير व बारीक और صاد और ط طير मोटा بمسيطر بمسيطر जी दोबारा पढ़िए لست عليهم بمسيطر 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 طير طير لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر
فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه الله فيعذبه الله العذاب الأكبر. जी। فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه الله فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم. إن إلينا إيابهم. ثم إن علينا حسابهم. ثم إن علينا حسابهم. ثم إن علينا حسابهم. ثم إن علينا حسابهم. बेटा तुम इन्ना अलैना, नून के बाद अलिफ पढ़ते हैं, नून के बाद अलिफ नहीं है। तुम इन्ना अलैना, जबर को खींच के पढ़ेंगे। नहीं। तुम इन्ना अलैना हिसाबहुम। ثم إن علينا حسابهم.